الاخوان، السلام عليكم. شوفوا هذا الفيديو، قولوا لنا الراي ديالكم. ويلي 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 ويلي، سيرو بوليسي، ويلي سيرو بوليسي، ويلي سيرو بوليسي، ويلي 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 ويلي. الله يرحم لكم الوالدين. دابا شنو هاد الحالة هادي؟ بوليسي واقف وياخر ماشي كيضربو من دارو. من تم الاعتقال ديالو تخرج يما في ديك شوف ميخي عاود تبقى تبكي عليك وتشكي عليك اصاحبي. لا تربيه، لا اخلاق، لا مبادئ، لا انسانيه، لا حتى شي حاجة صاحبي. مسلمين مع بعضهم اصاحبي. انا قلت لكم في فيديو الاولاني، ملي كيجي البراني كتوجدوا له برار التاتاي، من لاعبين مع بعضكم فعوض ما تخليو ديك الروح الرياضية وكوز ديك الماتش بسلام وكل شيء يمشي في حاله والامن يمشي في حاله بسلام وكل شيء هو هذاك. ثم والو اصاحبي، بنادم عنده الوسخ، عرفتي فين هنايا صار العقلية بنادم موسخه صاحبي. فرق كبير باقي خص بزاف والله.